Bonjour mes chers, j'espère ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في troisième partie من الدرس ديال les équations. اليوم ان شاء الله غادي نطرقوا لهاد الحالات المتبقيه. Alors غادي نبداو برابع partie اللي هي فاش كيكون عندي développement فاش كيكون عندي développement في واحد l'équation. مثلا الا عطيتكم انايا جوج facteur 3x plus 5 moins 3x égale 12 moins 2 moins 4x. D'accord. Alors في هذه الحالة شنو عندي؟ كنلاحظ بأنه خصني ن développer باش نحسب ونخرج x شحال كتساوي. حتى هاد ال moins هادي غادي نديرو لها développement، حتى هاد ال moins غتدخل عليهم وغتغير le signe. مثلا هنا جوج في 3 x هي 6 x زائد جوج في 5 هي 10 ناقص 3 x كتساوي 12، كتبقى بلاصتها ناقص في ناقص جوج هي زائد جوج، والناقص في ناقص 4 x هي زائد 4 x. مزيان. Donc دابا غادي نحسب، عندي 6 x ناقص 3 x هي 3 x زائد هاد 10 هادي تساوي 12 زائد جوج هي 14 زائد 4 x. وهكا كنكون وصلت لل cas simple، المجاهيل من جهه المعالم من جهه ونخدمها عادي. Alors 3 x 4 x نرجعها من هنا غتولي ناقص 4 x كتساوي 14 تبقى بلاصتها 10 ترجع من هاد الجهه ناقص 10. Alors 3 x ناقص 4 x هي ناقص x كتساوي 4. انا في هاد الحاله خاصني x ماذا تساوي؟ x كتساوي لنا ناقص 4، بحال اللي غنضربو في ال moins، ال moins في ال moins plus وال moins غتولي لنا moins 4. Alors غادي نقول الجمله la solution de cette équation est moins 4. D'accord. Alors فوق ما يكونوا عندي بحال هكا عدد مع les parenthèses كن développer وكنخرجها عادي، كنحسب après كنخرج x شحال كتساوي. ال cas الخامسة هي فاش كيكون عندي ال factorisation، يعني خاصني ن factoriser. D'accord. ناخذ مثال باش نفهمو. مثلا عندي انايا جوج x par exemple، جوج x facteur x plus racine 2 moins racine 3 facteur x plus racine 2 égale 0. انا فضلت نعطيكم الارقام حتى ديال les racines carrées باش ما يخلعوكمش. Alors الا لاحظتوا معايا هنايا عندنا x plus racine 2 كتعاود deux fois. Alors شنو خصني ندير؟ خاصني ن factoriser بيها. Alors غادي ن factoriser ب x plus racine 2 عامل facteur. شنو بقات لي الا حيدتها؟ بقات لي جوج x. الا حيدت x plus racine 2 تبقى لي moins racine 3 égale 0. وهكا غادي نخدمها بال produit nul، هذا كيساوي 0 وهذا كيساوي 0. Alors x plus racine 2 égale 0 ou جوج x moins racine 3 égale 0. X égale moins racine 2 ou 2x égale racine 3. X égale racine 3 sur 2. D'accord. Alors, les solutions sont, ça fait, les solutions sont moins racine 2 et racine 3 sur 2. D'accord. مزيان. نديرو deuxième exemple في ال factorisation باش نفهموها مزيان. Par exemple الا خدينا 3 x ناقص 4 facteur جوج x زائد 1 égale جوج x زائد 1 facteur moins 2 x moins 3. D'accord. Alors حتى هنايا شنو كنلاحظوا اللي كيتعاود لنا جوج مرات هو x plus 1. D'accord. Alors غادي ن factoriser و بها. Alors 2x plus 1. Facteur. حيدي من هنايا 2 x plus 1 بعدا قبل، راه غنجيبوهم قبل كاملين. ها هي 3 x باش ما ندوخكمش، 2 x plus 1، هادو كانوا positifs غيرجعوا قبل تساوي négatifs، 2 x plus 1 facteur moins 2 x moins 3 égale 0. D'accord? جبناهم قبل تساوي. Alors شكون هي اللي كتعاود لي انايا هنايا وهنايا؟ كتعاود لي انايا، voilà، كتعاود لي 2 x plus 1. ها هي 2 x plus 1 كتعاود جوج مرات، غنعملو بها، غتبقى 3 x moins 4، 3 x moins 4، ياك؟ Moins، وغادي تبقى لي entre parenthèses، ما نمشيش نحيد les parenthèses حيت هاد ال moins غتدخل عليهم، donc moins 2 x moins 3 égale 0. وعاد غادي نمشي نصفي الحساب، 2 x plus 1 facteur 3 x moins 4، هاد ال moins غتدخل عليهم، moins في ال moins هي plus 2 x، ال moins في ال moins هي plus 3 égale 0. وغادي نحسب 2 x plus 1 facteur 3x plus 2x هي 5x moins 4 plus 3 هي moins 1 égale 0. D'accord? Donc 3x plus 2x هي 5x moins 4 plus 3 هي moins 1. Alors هنا غنخدمها بال produit nul. Alors غادي نقول بأنه 2x plus 1 égale 0 و 5x moins 1 égale 0. 2x égale moins 1 ou 5x égale 1. X égale moins 1 sur 2, x égale 1 sur 5. D'accord? Donc voilà, وهنايا عندنا جوج ديال les solutions. Les solutions sont شكون هما؟ Donc sont moins 1 sur 2 et 1 sur 5. وأكيد les solutions de cette équation. D'accord? Donc voilà, comme ça ما غاديش ندوخو في ال factorisation. ديما كنشوفو قبل ما نبدا ن développer حتى كنشوف شنو عندي، اين كان عندي، واش عندي غادي ن factoriser ولا ن développer ولا نخدمها ب identité remarquable، اين حاله نقدر نخدمها. D'accord? Alors هاد les équations بقدر ما هما ساهلين بقدر ما هما خاصهم الخدمه وخاصهم الحضيه مزيان، وخاصكم تطرقوا لجميع الحالات، حيت الا خدمتو غير حاله وحده غتقدروا تجاوبوا غير على داك le genre اللي في ديك le cas. اما الا تطرقتوا لجميع الحالات، اي équation تحطات قدامكم غتقدروا تخدموا. دابا ال cas السادسه هي فاش كيكون عندي خاصني factoriser ب identité remarquable. Identité remarquable، اكيد كلشي عارف les identités remarquables. D'accord? اللي هي l'identité remarquable الاولى a plus b le tout au carré، a moins b le tout au carré، ولا a au carré moins b au carré. Donc غادي نعمل بوحده من هادو، صافي. Alors ناخدو المثال الاول وركزوا معايا مزيان. Alors فاش كيعطيوني، نشوفوا exemple في الاولى، فاش كيعطيني مثلا exemple، مثلا x au carré زائد 6 x زائد 9 égale 0. D'accord? Alors هنا انا عندي ال au carré، بما انه عندي ال au carré ما نقدرش نخرج هاد العمليه هادي، حيت نتوما مازال ما شفتوش deuxième degré. Donc خاصني نتخلص من هاد ال au carré، وباش نتخلص منه غادي نعمل. Alors هنا باش غادي نعمل ب x، هادي ما فيهاش ال x، donc غادي نضطر انني نعمل ب identité remarquable. ديما فاش كتعطاني بحال هكا عمليه فيها x au carré زائد عدد في x زائد عدد، كنمشي كندير العدد الاول au carré. هذا au carré هو اصلا راه au carré. مثلا الا عطاوني 25 x au carré راه هي 5 x le tout au carré. عطاوني 64 x مثلا راه هي 8 x au carré، صافي، le tout au carré. الا عطاوني 68، 64 plutôt، x au carré. D'accord? Donc العدد الاول au carré زائد، كندير جوج تاع القاعده في العدد الاول هو x، وكنقول جوج x فاش نضربها تعطيني 6 x في 3، صافي، انا جاوبت عليها. زائد هذا العدد هذا au carré اللي هي 3 au carré égale 0. Alors هذه ماذا تساوي؟ ها هي a plus b le tout au carré هي a au carré plus جوج في a في b plus b au carré. شنو كتساوي لي هذه؟ ها هي كتساوي لي هذا العدد، الاشاره اللي كاينه هنا اللي هي زائد هذا العدد le tout au carré. Donc هي x زائد هاد الاشاره اللي كاينه هنا، هذا العدد 3 le tout au carré égale 0. D'accord? Alors هادي كنخدمها بحال الواحد اللي هي حيت au carré كتعاود لنا جوج مرات، اذا نفس الحل غادي يكون عندنا. Donc اللي هي x زائد 3 égale 0، x égale moins 3. وغادي نقول la solution de cette équation est moins 3. D'accord? متفقين؟ فهمنا هاد le genre هادو مزيان. نزيدو exemple اخر فيها باش نفهمو مزيان. مثلا عطيتكم 25 x au carré ناقص 30 x زائد 9 égale 0. العدد الاول le tout au carré اللي هو 5 x le tout au carré، 5 x le tout au carré هي 25 x au carré، ناقص قلت لكم جوج في العدد الاول اللي هو هذا 5 x، ونقول جوج في 5 10، و10 فاش نضربها تعطيني 30 x، غادي نضربها فاش؟ في 3. D'accord? جوج في 5 10، 10 فاش نضربها تعطيني 30، نضربها في 3، زائد العدد الاخر au carré اللي هو 3 au carré كتساوي 0. Donc هذا ماذا تساوي؟ العدد الاول 5 x، الاشاره الاولى اللي هي ناقص العدد الاخر اللي هو 3 le tout au carré égale 0. D'accord? Donc هذه ماذا تساوي لي؟ 5 x ناقص 3 égale 0، x 5 x égale 3، x égale 3 sur 5. Alors la solution de cette équation est 3 sur 5. D'accord? ندوزو نشوفو دابا حنا شفنا l'exemple الاول، شفنا l'exemple الثاني، غنشوفو exemple ديال هاد l'identité remarquable. مثلا فاش كتكون عندي a au carré moins b au carré، شنو غادي نمشيو ندير؟ D'accord? Alors مثلا الا كانت عندي، ناخدو حنايا exemple, par exemple x moins 4, d'accord, facteur 2x plus 3 plus 4x au carré moins 9 égale 0. D'accord? Alors هنا شنو كنلاحظوا؟ كنلاحظوا بانه هادي هنا راه عندنا double développement. D'accord? Alors هنايا عندي x moins 4 غادي تبقى بلاصتها، 2x plus 3 تبقى بلاصتها، plus هادي شنو هي؟ هادي هي جوج x le tout au carré ناقص 3 au carré égale 0. علاش؟ حيت جوج au carré هي 4، x au carré هي x au carré، و 3 au carré هي 9. وشنو هي a au carré moins b au carré؟ هي a moins b facteur a plus b. Donc هي x moins 4 تبقى بلاصتها، 2 x plus 3 plus هادي شنو هي؟ هادي راه هي 2 x، نعتبرو هذا هو a وهذا هو b، a moins b، donc 2 x moins 3 facteur 2 x plus 3 égale 0. شنو كنلاحظوا هنايا؟ انا exprès عطيتكم هاد العمليه اللي فيها l'identité مع هاد الاعداد، donc factorisation مع identité remarquable. Donc كنلاحظوا بانه جوج x plus 3 كتعاود هنا، كتعاود هنا، factoriser بها. Donc جوج x facteur، حيدي جوج x plus 3 تبقى x moins 4، ما غاديش نديرو هاد القوس، donc x moins 4. الا حيدنا هنايا 2 x plus 3 تبقى لنا 2 x moins 3، غنكتبوها بلا اقواس حيت هنايا ما عندناش le moins، صافي. Donc كون كانت عندنا le moins راه غادي تنشر فيهم، غن développer بها. Donc دابا بما انه ما عندناش le moins غنكتبو عادي plus 2 x moins 3 égale 0، وغادي نصفي الحساب. Donc 2 x plus 3 facteur x plus 2x هي 3x، وعندي moins 4 moins 3 هي moins 7 égale 0. ونخدمها عادي، جوج x زائد 3 égale 0 و 3x moins 7 égale 0، 2x égale moins 3، 3x égale 7، moins 7 ترجع الجهة الأخرى تولي 7، x égale moins 3 sur 2 ou x égale 7 sur 3. Alors, les solutions De cette équation, est ou bien sont, حيت عندنا جوج ديال les solutions, sont moins 3 sur 2 et 7 sur 3. Et voilà, هكا كنكونوا شفنا جميع الحالات اللي كاينين في les identités remarquables. On a trois identités remarquables, شفنا فيهم trois exemples. دابا لسابع cas اللي هي équation de type x carré égale a. Alors فاش كنكونوا خدامين وكنتحصلوا على x carré égale عدد، هذاك العدد عندنا فيه deux cas. الا كان هذاك a positif, alors غادي نخدمها ب identité remarquable هي a au carré moins b au carré, d'accord, égale 0, اللي هي a moins b facteur a plus b. اما الا كان عندي a égale عدد سالب، صافي، négatif، كنقولوا بلي l'équation n'a pas de solution. N'a pas de solution. D'accord. ناخذ مثال، مثلا الا كانت عندي انايا x au carré plus 12 égale 2. Alors x au carré ماذا تساوي؟ 2 moins 12. X au carré égale moins 10. Alors x au carré واش كتساوي لنا؟ ال carré واش كيساوي لنا عدد سالب؟ لا. Alors شنو غادي نقول؟ L'équation n'a pas de solution. غادي نقول بلي l'équation n'a pas de solution. D'accord. اما الا كانت عندي par exemple جوج x ناقص واحد au carré ناقص تسعود égale zéro، في هاد الحالة عندي ال au carré, alors حتى هذا كنمشي نرفعو au carré، جوج x ناقص واحد au carré ناقص تلاتة au carré égale zéro. وهاد الحالة غادي نخدمها على شكل a au carré moins b au carré، اللي هي a، هذا كامل a وهذا b، a moins b facteur a plus b. Alors a هي جوج x moins un moins b اللي هو تلاتة facteur جوج x moins un plus b اللي هو تلاتة égale zéro. D'accord. Alors الاولى كتساوي zéro والثانيه كتساوي zéro. جوج x ناقص واحد ناقص تلاتة اللي هي ناقص ربعة égale zéro، و جوج x ناقص واحد زائد تلاتة هي زائد جوج égale zéro. D'accord. Alors جوج x égale 4 و جوج x égale moins 2. صافي، x égale 4 sur 2 اللي هي x égale 2، اختزلناها، و جوج x égale moins 2, donc x égale moins 2 sur 2 اللي هي x égale moins 1. Alors عندي هنا جوج ديال les solutions. Les solutions de cette équation sont moins 1 et 2. D'accord. Moins 1 et 2. آخر cas اللي هي 8 اللي كيكون فيها les racines carrées. Alors في هاد الحاله فاش كيكون عندي ال racine carrée كنخدمو عادي، مثلا جذر 8 x ناقص 3 جذر جوج كتساوي جذر جوج ناقص 3 جذر جوج x. Les x من هاد الجهه، الاعداد من هاد الجهه، donc جذر 8 x عندي ناقص 3 جذر جوج ترجع من هنا تولي زائد 3 جذر جوج x égale جذر جوج تبقى بلاصتها، ناقص 3 جذر جوج ترجع من هنا تولي 3 جذر جوج زائد 3 جذر جوج. D'accord. Donc انا عندي هنا جذر جوج جذر جوج، بحال قلت لكم هنا راه لاصقه واحد، بحال واحد جذر جوج. Alors كنحتفظ بجذر جوج وكنجمع واحد زائد 3 هي 4، donc هي 4 جذر جوج. هنايا شنو عندي؟ x كنحتفظ بها وكندير entre parenthèses جذر 8 زائد 3 جذر جوج. هادو ما غيتجمعوش، علاش؟ حيت هادي جذر 8 وهادي 3 جذر جوج. صافي، donc نقدر نفككهم، غتولي لي هذه هي جذر 4 جوج اللي هي جذر جوج au carré، وجوج غتخرج برا تولي جوج جذر جوج. صافي، وجوج جذر جوج زائد 3 جذر جوج هي 4 جذر جوج، وتهبط لتحت. ولا كنخليها بحال هكا وكنمشي x كتساوي 4 جذر جوج على هادشي اللي لاصق في x كيهبط، كتولي جذر 8. زائد 3 جذر 2، d'accord؟ وكنديرو لها بحال هكا وكنقولو بلي la solution de cette équation est 4 جذر 2 على جذر 8 زائد 3 جذر 2. Alors j'espère bien تكونوا فهمتوا هاد الحالات كاملين اللي كنا درناهم. هكا كنكونوا سالينا 8 ديال الحالات، طرقنا لكل حاله على حده. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نطرقوا للدرس ديال les inéquations بجميع الحالات ديالها. Bon courage، اعانكم الله.